كتفكر باش دير اللجوء الانساني 2025؟ شوف هذا الفيديو ونكملوا الهضرة ديالنا. Este miércoles 19 de marzo termina el plazo para poder acogerte a la disposición transitoria quinta del nuevo reglamento. Si tienes firme una denegación de asilo antes de la entrada en vigor de este nuevo reglamento, debes esperar 6 meses de manera irregular, sin cotizar a la seguridad social, para poder solicitar cualquiera de los nuevos arraigos. Si no cuentas con una denegación firme antes del 19 de marzo, no puedes desistir. Deberás esperar a que te denieguen el asilo y pasar 2 años de manera irregular para poder acogerte a un arraigo, incluidos los arraigos familiares, sin importar el vínculo. En Asia Abogados te damos prioridad y, si cumples con los requisitos del reglamento actual, desiste ya. Contáctanos en el 658-592-584. اللايك مهم، كتحفزونا الاخوان. ديروا واحد اللايك وديروا اشتراك ونكملوا الفيديو ديالنا. الناس ديال asilo، الناس اللي غيديروا asilo في 2025، ملي déjà عندهم و déjà داروه، كلام عليهم راه معروف. اي واحد كيفكر يدخل اسبانيا ويدير اللجوء الانساني خصو يعرف بان غيواجه هادشي اللي غنقول دابا. اخوان ديالي، كما كتعرفوني دائما كنهضر على شي حاجة اللي هي جديدة وشي حاجة اللي كنبغيو تناقشوهم ونوصلوا رسالة ديال الاخوان اللي كيحبونا. الناس ديال asilo، الناس اللي كتفكر تدخل اسبانيا وتطلب اللجوء الانساني، خصك تعرف بان نهار اللي غادي تطلب اللجوء يقبلوه لك، خصك تستنى عامين. عامين من بعد ما تحيدو تستنى عامين عاد عندك الحق تدفع في شي تعديل. كيفاش الطنجاويين؟ ما فهمناش. ديروا لايك وبارطاجيو وسمعوني مزيان. انا ملي كنهضر كنتحمل المسؤولية ديالي، وانا عارف بان الناس اللي كدير لايك والناس اللي ما كديرش لايك، واللي كدير لايك راه كنجاوبها في commentaire وكنجاوبها في الفيديو، وعلى بركة الله. دابا نحن عارفين بان الناس ال asilo غادي ياكلوا الدق بزاف. عارف بان ال asilo كيتعطى من بعد الدول اللي عندهم الحروبات، بحال هاد الناس هادو كيستافدوا في asilo، كيبدلوا. علاش؟ عندهم دليل. ولكن الناس capacidad، شي واحد عنده اعاقه، شي واحد مسكين عيان، شي واحد طلب asilo، اللجوء انساني، يعني الانسانية باينه، خصو يكون عنده اللجوء، هذا كلام اخر. ولكن انت جايب الدراع ديالك، تقدر تهرس الحيط وكتطلب اللجوء الانساني، كتضرب عامين وكتكون خدمتي فيها 6 شهور ديال la vida laboral، كوتيزيتي 6 شهور في seguridad social، ومن بعد كتمشي كتطلب لهم tarjeta ديال arraigo laboral. Antes، ماشي دابا. من بعد عقدت اسبانيا، حيدت ديك ال arraigo laboral من الناس ال asilo، حيداتو. Arraigo laboral كاين ولكن تحيد من الناس اللي asilo، يعني واخا تكوتيزي 6 شهور، تكوتيزي عامين، عام، ما عندكش حق تمشي تمشي تعديل. دابا اي واحد يدخل جديد اسبانيا يطلب asilo ويعطيوه القبول، خصو يستنى الحظ ديالو. انما يدخل يطلب asilo، واسمعوني مزيان، ويدوز هاد السيد عام في اسبانيا، هو القانون كيطلب غير عامين ديال اقدميه، عامين. ديك asilo ما عطاوكش الرفض، ما رفضولكش، خلاوه لك. جيتي انت تدوز عامين وبغيتي توقفوا، خصك تستنى عامين اخرى باش تقدر تدفع في socio-formativo او في arraigo socio او socio-laboral. كيفاش الطنجاوينو؟ كيما كتسمع تا pareja، باش دير pareja مع شي وحده خصك تعرف بان غادي تلقى مشاكل، حيت asilo واحد القانون او واحد التعديل داروه للناس اللي عندها حروبات، الدول اللي عندها مشاكل، او واحد الشخص ولا واحد الانسانة اللي عندها واحد ال capacidad، اللي جا هنايا عنده اعاقه، يستاهل اللجوء الانساني، كيشد ديك ال tarjeta كيبقى يتحرك بيها. وانت ولا انتي خصك تعرف بان هاد 2025 ما بقاش عندك الحق تطلب اللجوء الانساني. علاش؟ واخا عندك الحق تطلب اللجوء الانساني، ولكن انا كنصحك ما خصكش تطلب اللجوء الانساني، حيت اللجوء الانساني غادي يضرك بزاف هنا في اوروبا. راه من دابا فوقي غتبقى تلقى مشاكل. اول حاجه، النقطة اللي الاولانيه، اللجوء الانساني اي واحد يديرو ما يبقاش عنده مصير قصير هنا في اوروبا، خاصة في اسبانيا. علاش؟ انت طلبتي اللجوء الانساني وانت الطموح ديالك باش دير الوراق، تمشي تشوف الوالدين ديالك وتخدم على راسك، ولكن هذاك اللجوء غادي يدير لك العرقله في الطريق، غادي يعرقلك في الطريق وما غيخليكش تمشي وما غيخليكش تزيد لقدام، ما حد هو عندك، ما حد انت اللور. علاش؟ لنفرض انت دوزتي 3 سنين ما تعطيكش الرفض وانت خدام ديك اللجوء الانساني، وخصك تعرف بان هذيك 3 سنين ملي غيتعطيك الرفض خصك تستنى عامين اخرى، هي 5 سنين، خصك تستنى عامين من بعد الرفض عاد عندك الحق تدفع في شي تعديل من التعديلات اللي كاينين دابا في القوانين الهجره. يعني. نقول لك بان تقدر تطيح مع شي حكومة اللي تقدر تحيد كاع التعديلات ديال ال socio-formativo. يعني شوف، راه كاين تعديلات اللي يقدر يبقاو دائما، وكاين تعديلات اللي يقدر يبقاو واحد المدة معينة وكيحيدوهم، بحال socio-formativo. Socio-formativo دابا كاين هاد الحكومة ديال بيدرو سانشيز راه كيخدموا عليه، غادي يخدموا بحال arraigo formación اللي استافدوا منه بزاف منهم حنا. غير خصك تعرف بان راه كتجي واحد اللحظة اللي تقدر تبدل الحكومه، اللي يقدر ما يبقاوش هاد التعديلات كاملين، بحال فوكس، بحال PP. يعني كاينين الناس، كاينين الرؤساء اللي ما باغيينش هاد socio-formativo، ما باغيينش. يعني راه ما تنساش بان راه اي حكومة كتجي جديدة عندها الحق تحيد اي حاجه، عندها الحق تزيد وتحيد، فهمت؟ يعني يقدر يجي مثلا يطلع فوكس، الفوكس راه يعني مدعمو، مدعمها امريكا، مدعمه، يعني عارف اللي كاين، يعني بلا ما نهضروا. يعني يقدر يطلع فوكس مثلا، فوكس راه يحيد ديك socio-formativo، يحيد ديك socio-laboral، يخليك تعديل واحد، وديك التعديل غادي يعقد فيك الامور. يعني اخي، اختي، ما نخرجوش من الموضوع ديالنا. جيتي اسبانيا، دير شهادة السكنة ديالك، ما ديرش asilo، خدم على الاقدميه ديالك عامين rápido، خدم على عامين ديالك ودفع في socio-formativo او في arraigo social، يعني arraigo socio او arraigo socio-laboral. يعني ثلاثة ديال التعديلات اللي هما واعرين بزاف. هذه في حاله ولا عندك pareja، يعني غادي دير pareja مع شي وحده، ولا كاين شي وحده تتزوج بها، شي وحده عندها الجنسيه، هذا من الحظوظ. تقدر تنزل في اسبانيا، دوز سيمانه، تكون كتعرف شي وحده، ولا déjà من المغرب كتعرف شي اسبانيانيه ولا شي مغربية عندها الجنسيه، rápido غدير الوريقات ديالك، تصبح بحال غدا بحال غد بحال بعدو. غير هو النقطة اللي مهمة اللي نقدر نركز عليها انا، الناس اللي كيحبوني وكيثيقوا فيا، هي ما ديروش asilo، ما ديرش asilo. Asilo، اياك من asilo، حيت كيضر بزاف، غيضرك في المستقبل. ولا جيتي انت تضرب على عامين باش دير الوراق ديالك، تقدر هذاك asilo يضرب لك كلشي في ال zéro. باش كنقول لك اللي كاين، باش تقول لي بان غنجي نبقى غير واحد شهر وغندير له baja، يعني شهر غندير غير في شهر، لا. Asilo ما عندكش الحق دير له baja، ما تقدرش توقفو حتى من بعد 6 شهور ولا عام عاد عندك الحق تحبسو، حتى كتخرج لك ال tarjeta ديال الخدمه، وعاد خصك دير له واحد trámite وخصك تحبسو. يعني وياك تطيح في هاد الغلط. هادي غير نصيحه. ويعني ملي كنهضر على هادشي هذا، كنبغي الاخوان ديالنا المهاجرين ملي يجي لهاد الارض يدير المستقبل ديالو، ما ديرش asilo، باش ما تجيش هنايا تضرب عامين صدق ضرب 4 سنين. Asilo وياك منه، دير اي حاجة الا asilo، دير pareja، دير مع شي وحده، دير اي حاجة الا asilo، الا asilo. Asilo 2025 bye bye، ya está، adiós. يعني دير شي حاجة اللي تستافد منها. كاين مشاكل asilo استافدوا منه الاخوان، داروا الوريقات، داروا modificación. انت ولا انت دابا ما بقاتش فرصة ديالك في asilo، بقات في socio-formativo. ديروا like وبارطاجيو هذا الفيديو. معكم الاخ طنجاوي ساراغوسا، السلام عليكم.